الو، مساء الخير. الو، مرحبا. شلونك يمه؟ الو، بيك. يمه، من الساعة ابني مدسدس دولار، ما ادري شلون مشتبه بالرقم. الو. اي بعد امي فدوة روحك، فهو الولد اشتبه بالرقم ودسدس دولار، فودينا الدولار، فدوة روح ليك. ما يخالف. اي والله بعد روح هسه، انتظر الدولار يجينا، مو؟ ما يخالف، انت ماكو احد بالبيت، خلي احد يجي، يلا. يلا يما، بعد امك بس. انا ما اعرف، انا ما اعرف. يما سوي هندو 2000 دينار. ايه، ما يخالف. بعد امك اذا 5 بعد احسن. اذا 5. اي والله يما، فدوة روح، ترى انا هم كبر امك وكبيره وتعرفين خابر نص اللي نقعد ب3 خابر. ما يخالف. اي والله بعد روح سوي ابو 10. ها؟ الو يما، سوي ابو 10 فرد نوم. لا تسوي. لا بعد امك، على وين ما اشوف والله، ترى اخابر المخابره. بعد امك تعال وديني للتواليت، بعد امك تعال يمشي. يلا يلا يلا، ليش تسوي؟ ها بعد امك، الف، الو يما، الف برقبتك هان. يلا يلا. بعد روحي، انا بانتظارك. ما يخالف. بعد امك ترى طاحن سنوني. خيب العبده.